اهلا بيكم اعزائي المشاهدين في كل مكان وفي اي زمان. فيلمنا النهارده مع النجم العالمي فان دام، فيلم اكشن وخيال علمي. لكن قبل ما يبدأ الفيلم ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك للقناة علشان يوصلك كل جديد. وبيبدأ الفيلم سنة 1863 في غابة، ومجموعة من الجنود معاهم سبايك ذهب، وبيعترض طريقهم راجل وبيقول لهم هاتوا الذهب وتوكلوا على الله. قالوا له احنا 5 وانت 1، ولسه بيرفعوا البنادق عشان يضربوه، قام مطلع 2 رشاش من ابو ليزر ومخلص عليهم. وبننتقل للمستقبل وفي واشنطن سنة 1994، ولجنة العمليات السرية مجتمعة علشان في دكتور عامل آلة زمن وعايزين يعملوا وكالة لتنظيمها، بدل ما حد يجي يدمر الدنيا ويسرق كنوز الماضي او يغير التاريخ ويتنقل بين الازمنه. ويقول رئيس اللجنه مين عايز يبقى رئيس الوكاله، ويرفع ايده السيناتور ماكوم ومن غير تردد ويقبل برئاسه الوكاله، ويا ريته ما مسكها. وبنلاقي واحده اسمها ميليسا مستنيه جوزها واسمه ماكس ووكر، وده لسه قابل شغلنا في الوكاله اللي كنا بنحكي عليها، وقال لها قابلت حد الصبح جايب لي شغل. وهو بيكلمها لقى واحد شكله كده حرامي، قام مثبته وطلع منه الشنطه وقال له رجعها بدل ما امسح بيك الارض. ورجعها للست وبتقول له مراته هتقبل الشغل في الوكاله؟ قال لها الله غالب، نصيبي كده. وبيجي الليل وبتبقى عايزه تقول له انها حامل، بس التليفون بيرن وتقول له ما تردش، يقول لها اكل العيش وما تلحقش تقول له. وبيودعها ولسه بيفتح الباب يلاقي ناس بتتهجم عليه ويضربوه وياخدوا مراته ويدخلوا البيت ويكملوا عليه ويموتوه، لكن بيكون لابس واقي للرصاص. وبيصحى يلاقي البيت انفجر بمراته. وبنرجع للماضي تاني وبنروح لول ستريت سنة 1929، في الوقت اللي بتنهار فيه البورصة وفي كل شوية حالات انتحار. وبنلاقي واحد اسمه ادوارد زميل ماكس في الوكالة شغال هناك بس لحساب السيناتور ماكوم، ومعاه جرايد من المستقبل وشغال في البورصة حلاوة. ويدخل عليه ماكس ويقول له يلا يا اسطى مع بعضينا ونمشي من هنا، وما يرضاش يروح معاه. وبينادي على 2 من الامن عشان يتخانقوا معاه، وادوارد يطلع سلاح متطور جدا وتخلص الذخيرة منه، ويقول له يلا يا امور مين مشغلك هنا؟ يقول له ده هيخلص على عيالي، ابوس ايدك سيبني. يقوم ناطط من الشباك وينط ماكس وراه ويلحقه ويرجعه للمقر. وفي واشنطن نروح للمستقبل تاني سنة 2004 وقدام المحكمة، وبيحاول يخليه يعترف على ماكوم بس ما يرضاش لانه خايف منه. طبعا نفذوا عليه حكم الاعدام وفي نفس المكان اللي هرب منه ونط من ماكس. وبتيجي زيارة لوكالة الزمن، بيكون ماتو زاك مديرها، وده طبعا صاحب ماكس، وبيكون في استقبالهم. والسيناتور ماكوم موجود ويشوف ماكس ويعرفه لان هو طبعا عمال يبوظ له الخطط بتاعته، ويقول له سمعتك سباك طبعا، ويقول له انا عايزك تفرجني على آلة الزمن. وهم واقفين بيقترح ان هم يوقفوا العمل في الوكالة، وده طبعا عشان يعرف يشتغل بمزاج ويقلب في المستقبل والماضي والحاضر ويعيش حياته. وهم مروحين لورانس مدير اعماله بيقول له الانتخابات محتاجة فلوس، حتى السرقة من السفر مش هتكفينا. بيقول له ما تتدخلش في اللي مالكش فيه، وعايزك تزور ووكر عشان محتاج حد يفوقه عشان ابتدى يخسرنا كتير. وماكس بيقول لصاحبه يا برنس ده مالك نص الوكالة وهيقفلها عشان يبرطع براحته، وكمان مرشح نفسه للرئاسة. ويطلع صورة لمراته وهو بيتكلم ويقول له انا مسيري هرجعها، ويركب عربيته ويقول العربية على البيت، ويروح ويشغل ذكرياته مع مراته وينام من التعب. ويطلع له واحد نينجا تبع السيناتور ماكوم ويكون عايز يموته، وزميله يطلع جهاز فيه 50,000 فولت علشان يصعق ماكس بيه. وماكس بيستغل ان في ميه وقعت على الارض وينط، وصاحبنا التاني ده يتكهرب ويخلص عليهم. وتيجي واحده اسمها فيلدينج، ودي هتكون شريكة ماكس لان الشؤون الداخليه ما بقتش واثقه فيه. ويروح للمدير ويقول له انت لبستها خلاص، جهز نفسك عشان عندك مهمه كمان ساعه. وياخدها عشان يبداوا الرحله في آلة الزمن، ويكون هو رايق اخر حاجه وهي مرعوبه. وينتقلوا للماضي في اكتوبر 1994، وتقول لماكس بكره عيد ميلادي، ويقول لها اوعي تفكري تزوري نفسك. ويتحركوا للهدف ويقول لها لفي انت من ورا وقابليني جوه. وده مخزن لماكوم كان بيقابل شريكه في الماضي عشان يفض الشركه اللي ما بينه. ويظهر السيناتور ماكوم بتاع المستقبل ويقول له خلي بالك اوعى تفض الشراكه علشان هتخسر كتير قوي، واوعى تلمسني لحسن نموت احنا الاتنين. ويظهر ماكس ويقول له محدش يتحرك. وتيجي زميلته اتاريها خانت ماكس وتسلمه للسيناتور، ويهرب ماكس. والسيناتور ماكوم بيقول لنفسه في الماضي الشركه بقت بتاعتك خلاص، خلي بالك عليها دي تسوى بلايين الدولارات. ويتعارك ماكس مع باقي العصابه ويحصل شويه اكشن وتموت شركته. ويهرب السيناتور ويقول له في مستقبلي انت ميت، وطبعا لان الشركه بقت بتاعته من 10 سنين فاتوا، ويبقى ملياردير. ويرجع ماكس يلاقي الشركه اتغيرت وبقت باسم ماكوم، ومديره يقول له طب ما هو ده العادي، ايه اللي حصل واتغير؟ وماكس يقول له ده قتل 2 قدامي يا جدع. قال له طب فين الدليل؟ قال له شهادتي. قال له شهادتك لوحدها ما تنفعش. وماكس يقرر يرجع يجيب شريكته بعد ما اقنع مديره انه يساعده ويهربه.
ويقول له جلاش مراتك كان تحفه بس خليها تحط بيضتين، ليه تحط بيضه واحده؟ وهو بيسافر ضربه مديره بالنار. ويسافر ماكس، واول ما ينزل قدام تريلا مرزق، ويبدا يدور على كل الستات اللي لسه داخلين المستشفى في جرح ناري، ويلاقيها بسرعه ويروح المستشفى. وبالصدفه بتكون مراته لسه خارجه من المستشفى، ومش عايز حد يفلت مني ويقول لي دي ميته، لا ركز يا اسطى احنا في الماضي. ويدخل على زميلته وهي في المستشفى، يقول لها ماكم بغير المستقبل وانتي مش موجوده فيه، وعايزك تشهدي معايا ضد السيناتور. وحست بغلطها وقالت له في دليل اني موجوده، خد عينه الدم اللي لسه ساحبينها مني. وراح يجيب العينه، وهو بيدور عليها لقى تحليل دم مراته، ويتصدم ويقرا ويعرف ان هي كانت حامل. وبيرجع ياخد زميلته يلاقيها مقتوله، ويهرب من الامن اللي افتكروا ان هو اللي موتها. وهو ماشي شاف رجاله السيناتور وحاول يتابعهم ومعرفش، ونط من الشباك. ويحس ان هما هيتقابلوا تاني عند المول اللي قابل فيه مراته في اول الفيلم. ويقابل ميليسيا مراته ويقول لها لازم نتكلم بعيد، وتتخض منه في الاول. وياخدها في مكان وتقول له شكلك متغير. قال لها ده انا بس بعد 10 سنين، فاكره ماتو زاك والشغل الجديد في منظمه السفر للزمن. ويقول لها انت لازم تقولي له ضروري انك حامل النهارده، واوعي تقولي له انك شفتيني. وبالليل بيتكرر نفس الموقف، وبتنزل تلاقي ماكس ويقول لها قلتي له ولا لسه؟ تقول له ما لحقتش. وتقول له احنا مع بعض في المستقبل ولا لا؟ ويقول لها طبعا. وبيلاقي رجاله السيناتور ماكم بجم، ويقول لها اوعي ينزل من فوق. وتطلع توقف ماكس بتاع الماضي وتقول له انا حامل. وماكس المستقبل يطلع يثبت الراجل اللي على الباب، وطبعا عشان عارف اللي حصل، ويطلع معاه واحد ويكتف ماكس ويضربهم الاتنين. ويهرب ماكس الصغير ومراته لسطح البيت، ويجي واحد يوقعهم ويتشعلقوا في المدخنه، ويلحقها وينقذها قبل ما تقع. وماكم بتاع المستقبل بيكون وصل، وبيحط القنبله اللي هيفجر بيها البيت، وياخد مراته. وبيكرر نفس اللي حصل، ويقول لماكس الوضع مختلف عن قبل كده. وهو بيتكلم فجاه يظهر ماكم بتاع الماضي، ويقول له انت ايه اللي جابك؟ ويكون ماكس هو اللي بعت له الرساله علشان تبقى حفله. وماكس ياخد ماكم برهينه ويزقه عليه، ويقول له انا زهقت منك انت وهو، ويتخلص منهم بسرعه. وياخد ميليسيا ويخرجها قبل ما القنبله تنفجر، ويحطها جنب ماكس بتاع الماضي. ويرجع الشركة يلاقي كل حاجة زي ما كانت، ويقابل مديره وبيستغرب انه بيتحرك. ويقول له انا سايبك بطلقتين في صدرك. يقول له انا زي الفل ما فيهاش حاجة. ويسأله عن سيناتور ماكومب، يقول له انت في غيبوبة يا ابني ولا ايه؟ ده اختفى من 10 سنين. يقول له افتكرت. ويركب عربيته ويوجهها للبيت، ويستغرب ان العربية ودته لبيته الحقيقي اللي كان عايش فيه اصلا هو ومراته. ويلاقي ولد طالع عليه بيجري، وبيقول له بابا، وهو طبعا ما يعرفوش، وخده في حضنه. وطبعا مراته بتطلع وتسلم عليه وكأن مفيش حاجة حصلت. ودي نهاية الفيلم.